سلام الله عليكم وجمعة مباركة، الجمعة الأولى في رمضان مبارك. الفيديو الأخير اللي صورناه بيحكي عن القرية والمناطق المحيطة فيها والمركز تبع القرية. فبتفاجأ بأحد التعليقات واحد من الإخوان بيكتب لي إنه قرية فيها كل هالخدمات من المستحيل، القرية بيكون فيها بس قهوة بيجلسوا فيها الشياب. فأنا جيت هلا على المركز تبع القرية اللي هو بعيد عن مركز التصوير تقريبا 3 كيلو بس مو أكتر، يعني بالسيارة 3 دقايق لل5 دقايق بالكتير. فجيت على مركز القرية عشان اخذ لكم جولة فيها بشكل سريع. هلا طلعنا من صلاة الجمعة. الجامع بدون مبالغة فيه أكثر من 300 أو 400 شخص في الصلاة. هذا هو الجامع. هناك في عندنا محطة بترول وماركت، أنا محلات كلها بيع، هناك محلات ألمنيو وإلى آخره. لو جينا لهون بهذا الطرف في عندنا مطاعم، هاي كلها مطاعم. هنا مثل بازار صغير فاتحينه. هناك بيبيعوا شجر، هناك بيبيعوا مواد بناء. هذا سمك الهامسي الشهير. هنا كمان فاتحين ما شاء الله، مثل بسطات صغيرة. هناك الأخ بيبيع معدات زراعية. هذا مطعم على اليمين. هنا بيع أشجار عشان الزراعة، يمكن حاليا وقت الزراعة، أنا ما بفهم كتير بالزرع لكن حاليا يمكن وقت الزراعة. هذا هون ماركت قدامنا بس شكلهم لساتهم في الجامع. هذا محل بيع أدوات منزلية. إذا ملاحظين الشارع يمين ويسار كامل سيارات، يعني حتى الشوارع الفرعية كلها سيارات ما شاء الله. ما بعرف كم عدد السكان من القرية لكن جدا مزدحمة، يعني من المستحيل تقول عنها قرية. هاي الماركت اللي حكيت لكم عنكم لكن مسكر. هذول عمال التركيب، عمال التركيب تبع الكهرباء. هاي cumalar. Hayırlı cumalar. جمعة مباركة يعني. هذا كمان بيع أدوات منزلية وخلافه. في عندنا مطعمين، ثلاث مطاعم على اليسار، وفي عندنا الماركت الشهير والمعروف A101. هذا هو. هلا رح ندخل عليه ونساوي جولة. طبعا معظم المحلات مسكرين لانهم هم بالجامع. هاي محطة بترول، بترول. هاي المحطة الثالثة طبعا، في محطة ورانا والثانية هون، وفي محطة لقدام. في لقدام كمان فرن خبز. تعالوا ناخذ لكم جولة لقدام كمان شوي. هي هي محطة البترول. هاي مركز تعبئة كروت الباصات، وهناك هو الفرن. ما حامشي لهناك بالبرد لأنه الجو بارد شوي بصراحة. تعالوا شوفوا ال A101 كم هو كبير رغم انه بقرية، يعني ماركت بقرية. شوفوا هون. شايفين هيك الماركت كم هو كبير ما شاء الله. والله يا اخوان احيانا بيجي لهون وقف على الدور عشان حاسب. هاي جولة بالماركت بشكل سريع. لا لازم انا اروح اعبي بنزين وفكر اشتري شوية شجر، انه هلا وقت الزراعة حسب ما سمعت، طبعا ماني متأكد، يقولوا هلا وقت الزراعة. اكيد من متابعينا ناس عندهم خبرة بالاراضي والمزارع. شايفين هيك؟ ما شاء الله في كتير عساكر عم يصلوا، كانوا بالجامع. هي الماركت اللي كان هنا فتح. مطاعم بدأت تفتح. هذا ببيع بطاطا وبصل. ما شاء الله تبارك الرحمن. الجو مش كتير بارد، درجة الحرارة 8 تقريبا. هذا الحاج عم بيبيع شجر. هذا شو في عنده؟ تفاح وبرتقال. Portakal ne kadar dayı? Ne zaman başlıyor? Kilosu. Domates geldi. Domates kaya başka, domates kaya başka, domates kaya başka. هذا أشجار ما شاء الله. هذا هون زيت وعسل وزيتون هالأمور هاي. هذا بائع متنقل هنا كمان. إن شاء الله كل هالناس طلعت ولسه في ناس عم تطلع. حبيت اخذكم بهي الجولة السريعة. على رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم. حبيت اخذكم بهي الجولة السريعة، ان شاء الله تكونوا استفدتوا وتمتعتوا. واخونا اللي علق سبحان الله. الله أكبر، الله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أخونا اللي علق التعليق إن شاء الله يكون تأكد وشاف بعينه. حبيت آخذكم بهي الجولة السريعة وشارككم الأجواء. حياكم الله جميعا.